ولا يجد حرجا في أن يتعلم وهو كبير سن. وهذه رسالة لبعض كبار السن الذين توقفوا عن التعلم 40 50 سنة، ما زال عندك قدرة على أن تتعلم 60 سنة. أنا أذكر وأنا في أمريكا كانت معنا طالبة عمرها 84 سنة. فكبر السن ليس مانعا من مواصلة الدرس والبحث، واستحق بوصوله إلى هذا المستوى لقب المعلم الثاني. حتى أن ابن سينا يعتبر أستاذ له، ووصل في الفهم ما لم يصله ابن سينا. يقول ابن سينا في الفارابي، يقول: سافرت في طلب الشيخ أبي نصر الفارابي، أريد أن ألقاه، فما وجدته، وليتني وجدته، ليتني تعلمت على إيده. فهنا العالم والفيلسوف الكبير ابن سينا يعترف أن أستاذ الفارابي بل كان يتمنى أن يدرس على يديه. بل أكثر من هذا، يقول ابن سينا عن نفسه، يقول: لم أفهم كتاب ما وراء الطبيعة، ما بعد الطبيعة، لأرسطو، رغم أني قرأت أكثر من 40 مرة وحفظت عن ظهر غيب، لكني ما فهمت إلى أن قرأت كتابات الفارابي حول الموضوع، ففهمت كتابات أرسطو وتوصلت إلى معانيها وأفكارها. ولذلك يعتبر الفارابي في أنحاء العالم من أكبر الفلاسفة بعد أرسطو. بل أكثر من هذا، الفارابي ترجم كتب أرسطو وفسرها، ثم ضاعت كتب أرسطو في أوروبا وضاعت النسخ الأصلية، فترجمت كتب أرسطو مما كتبه الفارابي، ويقولون لولا الفارابي لضاع أرسطو. فهو أعظم من شرح ووضح ونشر آراء أرسطو المعلم الأول، ولهذا حصل بحق على لقب المعلم الثاني، فشهد له الشرق والغرب. مزيد من التعريف بهذه الشخصية العظيمة بعد الفاصل إن شاء الله. ورحلتم يا أيها العظماء. أهلا بكم ومرحبا مع المبدعين، ونحن مع شخصية عظيمة في تاريخ الإسلام يعرفها للأسف كثير من شبابنا بالاسم فقط، لكن لا يعرفون عنه شيئا. الإمام العظيم الفارابي. فارابي فيلسوف الإسلام وفيلسوف العرب، والمعلم الثاني لعلم الفلسفة بعد أرسطو. شهد أهل الغرب بفضل الفارابي في أكثر من مناسبة وعلى مدى القرون التي بين زمانه وزماننا. انظروا إذا ما قاله المستشرق دياخو عن رأيه في شخصية الفارابي. يقول إن الفارابي شخصية قوية وغريبة حقا، وهو عندي أعظم جاذبية وأكثر طرافة من ابن سينا، لأن روحه كانت أوفر تدفقا وجيشانا، ونفسه أشد تأججا وحماسة لفكره، وكان في فكره وثبات كوثبات الفنان. انظروا ماذا يقول عنه: وله منطق مرهف ضارع متفاوت، ولأسلوبه مزية الإعجاز والعمق. فهكذا يصور هذا المستشرق الفارابي. ولذلك في السنين الأخيرة في أوروبا عملوا مؤتمر بل احتفالية ضخمة جدا بالفارابي، لأن أثر الفارابي عليهم أثر كبير جدا. الغرب يحتفون بابن سينا والفارابي وابن خلدون، هؤلاء الثلاثة أكثر من يعني يحتفون بهم من بين علماء الأمة الإسلامية. إلى جانب هذا التفوق العلمي والعقلي الذي شهد به أهل الغرب والشرق، يتحدث المؤرخون عن أخلاق الفارابي، فقالوا: كان زكي النفس، هادئ الطبع، ساكنا، لا يعبأ بشيء من أمور الدنيا، لا مأكل ولا مشرب ولا ملبس ولا مسكن. يقولون كانت أغلب ملابسه ملابس الأتراك، ويقتصر على الملابس البسيطة وأيضا أبسط أنواع الغذاء، وكان أكثر أيامه ينفرد بنفسه لا يجالس الناس. أنا حدثتكم عن أهمية أن يكون لكم خلوة، أن يكون لكم جلسات تفكروا في نفسكم، في أهدافكم، في حياتكم، أين كنا، أين وصلنا، إلى أين نريد أن نذهب. هذا جزء من معادلة الإبداع، ونراها في الفارابي واضحة بشكل خاص. ويقولون عنه
كان لا يكون عادة إلا حيث المياه الجارية والحدائق المتشابكة الأشجار، وهناك في هذه الحدائق الجميلة كان يؤلف كتبه، وكان يعني يعلم تلاميذه الذين يسعون إليه على تلقي العلم على يديه من أنحاء العالم، وكانوا يسألونه عن ما استعصى عليهم، ومع ذلك كان وهو في هذا الجو وبدون كتاب يعلمهم أصعب القضايا. وليس أدل على زهده في الدنيا من رفضه عطايا سيف الدولة الحمداني. سيف الدولة أقام دولة عظيمة جدا في حلب، وكان يعطي العلماء والشعراء أعطيات ضخمة جدا، فأرسل للفارابي هذه الأعطيات الضخمة فرجعها الفارابي كلها، وكان يكتفي ب4 دراهم باليوم لا يطلب غيرها من أجل ضرورات معيشته فقط عشان يأكل ويلبس. آثر الفارابي حياة الزهد وحياة الاعتزال والبعد عن الناس والبعد عن المناصب والوظائف، لكنه مع ذلك لا ينصح الآخرين بهذا الموقف من الحياة، ويقول لا تجعلوا حياتي لكم قدوة. هذه شخصيتي أنا طبيعتي بهذه الصورة. واستطاع الفارابي أن يطرح لنا الفلسفة المعقدة بأسلوب مترابط لم يستطع أحد أن يطرحها كطرحه. أول ما يلاحظ المطلع على فلسفة الفارابي هذا التسلسل المنطقي والترابط المحكم بين مختلف أجزاء فلسفته، وحرص الفارابي على عدم إهمال أي نقطة من نقاط الموضوع الذي يبحث فيه، وبذل فيه جهد في أن يجعل كل أجزاء فلسفته متصلة اتصال وثيق ببعضها. طبعا يظهر هذا الترابط في نواحي فلسفته النظرية والعملية، وطبعا كان له أطروحات في النظريات ما وراء الطبيعة والكون والإلهيات، لكن له أيضا نظريات في الاجتماع وفي السياسة بشكل خاص. هذا التحديد طبعا ما يمكن نتكلم عن الفارابي بدون ما نتكلم عن جزء من فلسفة الفارابي. هذا التفصيل وهذه الدقة وهذا الشمولية وهذا الترابط تجده بشكل خاص من خلال كتابه آراء المدينة الفاضلة، الذي يعتبره أحد الباحثين أكثر ما يعبر عن فلسفة الفارابي. ينقسم كتاب آراء المدينة الفاضلة إلى قسمين كبيرين، قسم فلسفي وقسم سياسي اجتماعي. في القسم الأول في الفلسفي، وهو القسم الأكبر من الكتاب، يبحث فيما يسمونه الفلاسفة الموجود الأول، يقصدون به الله عز وجل، الموجود الأول. ويؤكد الفارابي على نفي الشريك عن الله عز وجل ونفي الضد، ويتكلم عن صفات الله وعلمه وأنه حق، ويتكلم عن الحياة والحكمة والصفات العظيمة لله عز وجل بأسلوب فلسفي يتوافق تماما مع الطرح الإيماني. في بعض القضايا الأخرى عنده بعض الأمور التي فيها مخالفة لبعض القضايا العقائدية، لكن في الأساسيات هو مؤمن حقه. أما القسم الثاني فيرتكز على القسم الأول، ويبحث فيه الفارابي إلى احتياج الإنسان إلى الإنسان الآخر، إلى التعاون